السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في نوفيل فيديو. في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نتريتيو لي زاسيد اميني. غادي نشوفوا كاع لي كلاس دي زاسيد اميني اللي عندنا. نشوفوا لي بروبريتي ديالهم، نشوفوا لي زاسيد اميني بازيك، لي زاسيد اميني اسيد، لي اليفاتيك اكسيتيرا. و غادي نشوفوا لي بروبريتي ديالهم فيزيكو شيميك. دونك لي زاسيد اميني عندهم واحد لا ستركتور اولا كنقولوا ليه اون ان موتيف ستركتورال كومون اللي كيكون عند كاع لي زاسيد اميني. دونك في لا موليكول داسيد ديال ان اسيد اميني اشنو كنلقاو اسيد كاربوكسيليك، كنلقاو باردون دونك كنلقاو لاسيد كاربوكسيليك، كنلقاو فونكسيون ديال لامين بريمير، كنلقاو ان هيدروجين وكيكون عندنا واحد لو راديكال. دونك هاد الكربون هذا سميتو كربون الفا، هو لو دوزيام كربون في هاد لا موليكول هادي. علاش هو لو دوزيام كربون؟ دونك الا شفتو مزيان في لا موليكول كامله ديال لاسيد اميني عندنا واحد لا فونكسيون بريوريتير اللي هي فونكسيون اسيد كاربوكسيليك. هذاك الشيء علاش لو كربون ديال لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك غياخد لا نيميروطاسيون الصغيره اللي هي واحد، والكربون جوست كربون اللي تابعو غادي تكون عنده لا نيميروطاسيون جوج. يعني هذا الكربون الاول هو الكربون ديال لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك، والكربون الثاني هو اللي حداه غنديروا ليه دو كربون دو وغتكون سميتو كربون الفا، وكنسميوهم لي زاسيد اميني الفا اولا لي الفا اسيد اميني. دونك اشنو قلنا؟ الحاجه اللي كتكون كوما عند كاع لي زاسيد اميني هي لاسيد فونكسيون اسيد كاربوكسيليك، فونكسيون امين بريمير لهيدروجين. وفاش كيختلفوا كلهم كيختلفوا في هذا الراديكال هذا اولا كنسميوه شين لاترال، راديكال اولا شين لاترال. دونك على حساب اشنو عندنا في هذاك الراديكال، واش شين هيدروكربوني اولا اسيد اولا نوايو اروماتيك اولا سيكل اولا باز اولا غروبمون ديال السوفر، على حساب اشنو عندنا في هذاك الراديكال، على حساب اش من اسيد اميني كنهضروا عليه وعلى الى كلاس داسيد اميني حنايا فيها. دونك اول كلاس غادي نشوفوها هي لا كلاس ديال لي زاسيد اميني نوتر. في لي زاسيد اميني نوتر عندنا خمسه ديال لي سو كلاس، عندنا لي سوفري، لي هيدروكسيلي، لي اليفاتيك، انوايو اروماتيك اي لي سيكليك. دونك لي سوفري عندنا جوج، عندنا لا سيستين وعندنا لا ميثيونين. دابور علاش سميتهم لي زاسيد اميني سوفري؟ حيت غنلقاو فيهم لاتوم ديال السوفر اس، غنلقاو فيهم لاتوم ديال السوفر اللي هي اس. دونك لا سيستين انا هنايا بعدا باش نقول لكم، انا هادشي اللي كتبت لكم هنايا راه كتبت لكم غير الراديكال ديال كل اسيد اميني، كلهم هنايا درت لكم غير الراديكال ديال شاك اسيد اميني، حيت الاسيد كاربوكسيليك والاش والامين بريمير كيكونوا كوما عندهم كلهم، يعني ما كاينلاش نبقاو نكتبوهم اشاك فوا. داكشي علاش انا درت لكم غير الراديكال اولا لا شين لاترال هي اللي درتها لكم باش ديفيرونسيو اونتر لي جروب لي كلاس اي لي سو كلاس. دونك هنا عندنا لي سوفري. لي سوفري عندنا جوج ديال لي زاسيد اميني في الجروب اولا في السو كلاس ديال لي سوفري اللي هما السيستين ولا ميثيونين. ها السيستين وها لا ميثيونين. في لا سيستين كنلقاو الراديكال عندنا CH2SH. SH هو الجروبمون تيول. دونك لا سيستين عقلوا عليها مزيان، غنحتاجوها ابري في لي بيبتيد و لي بروتيين. لا سيستين كيكون فيها جروبمون تيول اللي هو SH، عقلوا عليها مزيان. وعندنا لا ميثيونين هي هادي، لا ميثيونين هي هادي، عندنا CH2 CH2 S CH3. هذا هو الراديكال ديال لا ميثيونين. وهاد 6 هادي وهاد 100 هادي هما دي زابريفياسيون كنخدموا بهم باش ما نبقاوش نكتبوا سيستين ميثيونين سيرين اكسيتيرا. كنخدموا بهاد لي 3 لتر هادو. عندنا 6 سافو دير راه لاسيد اميني سيستين، وعندنا ميثيونين يعني راه كنهضروا على لاسيد اميني ميثيونين هي ميت. دونك هادو دي زابريفياسيون، هادي السميه ديالهم. وهذا هو الراديكال، الراديكال ديال لا سيستين. من بعد عندنا لو دوزيام جروب هو لي هيدروكسيلي. لي هيدروكسيلي علاش سميتهم هيدروكسيلي؟ حيت غادي نلقاو فيهم الجروب، غنلقاو الراديكال غنلقاو فيه الكول، هو هذا. في الراديكال غادي نلقاو الكول OH، داكشي علاش سميناهم لي زاسيد اميني هيدروكسيلي. وحتى هنايا كاينين جوج، كاينه لا سيرين وكاين التريونين. دونك في لا سيرين غنلقاو في الراديكال غنلقاو CH2OH، و تريونين
غنلقاو CH CH3. Donc sérine CH2OH, tréonine CHOH CH3. Ou les abréviations ديالهم هي SER SER ou THR, يعني sérine ou tréonine. Donc les soufrés عندنا جوج cystéine méthionine. علاش سميناهم soufrés حيت غنلقاو فيهم لاطوم ديال السفر. وعندنا لي زيدروكسيلي. علاش سميناهم لي زيدروكسيلي حيت فيهم الاو اش الكول. عندنا جوج عاوتاني، عندنا سيرين و تريونين. وعندنا الثروازيام سو كلاس هما لي زاليفاتيك. لي زاليفاتيك في الراديكال ديالهم غنلقاو شين هيدروكربوني. شنو كتعني شين هيدروكربوني؟ غنلقاو فيها كو الهيدروجين والكربون. دونك شين هيدروكربوني غتلقاو فيها كربون وغتلقاو فيها الهيدروجين. سوف اسيد اميني واحد اللي هو الجليسين اللي في الراديكال ديالو غنلقاو غير اتوم ديال الهيدروجين. دونك لي زاليفاتيك الراديكال ديالهم غنلقاو فيها شين هيدروكربوني سوف الجليسين الاسيد اميني جليسين اللي في الراديكال غنلقاو اش. دونك عندنا في لي زاليفاتيك عندنا جليسين الانين فالين لوسين ايزولوسين. جليسين قلنا في الراديكال عندنا لاتوم ديال الهيدروجين. الانين في الراديكال عندنا CH3. فالين في الراديكال عندنا CH CH3 CH3. لا لوسين عندنا CH2 CH CH3 CH3. وفي ايزولوسين CH CH3 CH2 CH3. دونك عندنا لي زاليفاتيك عندنا 5: جليسين الانين فالين لوسين ايزولوسين. وهادو هما لي زابريفياسيون ديال كل واحد فيهم. وعندنا واحد الغومارك اخرى، الجليسين هو لاسيد اميني اللي ما عندوش كربون اسيمتريك. و ان كربون اسيمتريك هما دابور باش نفسر لكم مزيان. دونك حنا كنعرفوا بلي لاطوم ديال الكربون كدير 4 ليزون ياك. ندير شي كولور اخرى اللي تكون باينه مزيان. دونك لاطوم ديال الكربون كدير لينا 4 ليزون ياك. هنا مثلا عندنا A، وهنا عندنا B، هنا عندنا C، وهنا عندنا D. باش نقولوا بلي هاد الكربون كربون اسيمتريك خاص D تكون ديفيرون دو A ديفيرون دو B et ديفيرون دو C. هادو كلهم يكونوا مختلفين على بعضياتهم. دونك ان كربون اسيمتريك هو واحد الكربون اللي لي سبستيتيون دي 4 liaisons sont différents. Les substituants des 4 liaisons sont différents. هذا هو اللي كنسميوه كربون اسيمتريك. فهاد لو كا هذا اشنو عندنا؟ عندنا لا غليسين هو لاسيد اميني الوحيد اللي ما عندوش كربون اسيمتريك. علاش؟ حنا اشنو قلنا الكربون اسيمتريك؟ قلنا باللي ماشي كربون اسيمتريك، لي اسيد اميني اشنو قلنا عندهم فونكسيون اسيد كاربوكسيليك، عندهم NH2، عندهم الهيدروجين والراديكال. حنا هنايا في الجليسين الراديكال عنده هيدروجين، يعني في لاتوم في لا موليكول ديال لاسيد اميني الكربون الفا ماشي كربون اسيمتريك. كربون الفا علاش ماشي كربون اسيمتريك؟ حيت حنا كاينه هيدروجين، وفي الراديكال ديال سين كاينه هيدروجين، وعندنا CH2 COOH اسيد كاربوكسيليك، وعندنا لامين بريمير اللي هو NH2. حنا اشنو قلنا باش نقولوا باللي واحد لاتوم ديال الكربون راها اسيمتريك؟ خاص يكونوا لي سبستيتيون دي 4 ليزون يكونوا ديفيرون. الوغ كو هنا ماشي هاد لو كا، هذا ما عندناش كربون اسيمتريك حيت عندنا هنا هيدروجين وهنا هيدروجين، واخا هنايا عندنا COH واخا هنايا عندنا NH2، حيت كاينين جوج بحال راه الكربون ماشي كربون اسيمتريك. يعني انا كتبتها لكم هنايا كربون اسيمتريك ها هي خاص تكون A1 ديفيرون دو A2 A2 ديفيرون دو A3 A3 ديفيرون دو A4، وكلهم ديفيرون، كل واحد كيفاش داير. من بعد قلنا الاخرين شنو عندنا لا غليسين، عندنا الانين فالين لوسين ايزولوسين. دونك les acides aminés neutres كاينين 5 ديال لي سو كلاس: les soufrés, les hydroxylés, les aliphatique, un noyau aromatique et les cycliques. Les soufrés كاينين جوج: cystéine, la méthionine. Les hydroxylés عندنا la sérine, la tréonine. Les aliphatiques عندنا 5: glycine, alanine, valine, leucine, isoleucine.
avec الجليسين هو أصغر أسيد أميني le plus petit des acides aminés وهو l'acide aminé اللي الكربون ألفا le deuxième carbone ديالو ماشي كربون asymétrique. علاش؟ حيت في الغاديكال ديال لا غليسين ديال الجليسين عندنا اتوم d'hydrogène. après عندنا les noyaux les acides aminés à noyau aromatique. donc ها هما les noyaux aromatiques هما هادو وهذا وهذا اللي كاين لتحت هما اللي كنسميوهم نوايو اروماتيك. دونك عندنا ثلاثه، عندنا فينيل الانين، عندنا تيروزين وعندنا تريبتوفان، وهادو هما لي زابريفياسيون. وهادو اللي رسمت لكم هنايا او اللي كتبت لكم هنايا راه هما الغاديكال. هذا الغاديكال ديال فينيل الانين، هذا الغاديكال ديال تيروزين، وهذا الغاديكال ديال تريبتوفان. دونك لحد الان شحال شفنا 4 ديال لي سو كلاس: les soufrés, les hydroxylés, les aliphatique et un noyau aromatique. اخر كلاس عندنا هما السيكليك. في السيكليك عندنا اسيد امينو واحد اللي هو البرولين. دونك البرولين هنا راه درت لكم لا موليكول ديالو كامله ديال البرولين حيت عنده ان سيكل، هذا سميتو البرولين وهذه هي لابريفياسيون ديالو. دونك هنا شنو باقي لينا؟ هضرت لكم على غليسين كوم ايطون plus petit des acides aminés, carbone asymétrique. Les sélénocystéines. هاد السيلينوسيستين هو واحد اسيد اميني اللي لا فورمول ديالو او لا ستركتور ديالو دايره بحال لا سيستين. داكشي علاش سماوه سيلينوسيستين. ولكن اشنو داروا او ليو باش يديروا لينا لو غروبمون تيول بحال دابا هادي راه هي الغاديكال ديال السيلينوسيستين، وهادي راه هي الغاديكال ديال لا سيستين. اشنو الفرق بيناتهم؟ هنا عندنا السي اش 2 هنا عندنا السي اش 2، ولكن هنا عندنا السيلينيوم وهنا عندنا غروبمون تيول. دونك فاش شدوا لا فورمول او لا ستركتور ديال لاسيد اميني سيستين وحيدوا منها لو غروبمون تيول و رومبلاساوه بالسيلينيوم ب اس او موان. اس او موان هي لا فورم ايونيزي ديال السيلينيوم. رومبلاساو سي اش غروبمون تيول بالسيلينيوم. هنا اشنو ولات السميه ديال لاسيد اميني؟ ولات سميتو سيلينوسيستين هو هذا. دونك هنا شنو كاتبين؟ اسيد اميني افيك دو سي بلاس دو سوفر، حيدوا الاس اش وحطوا سيلينيوم. شوفوا شنو عندنا هنايا. دونك هنا هضرنا على لي زاسيد اميني نوتر، 5 ديال لي سو كلاس: les soufrés, les hydroxylés, les aliphatiques, un noyau aromatique et les cycliques. وهذا والسيلينوسيستين زدت لكم باش تعرفوا حتى هو. هنا راه غير ما بيناش هذه اللي هنايا، هادو راهم لي زاسيد اميني اسيد كنسميوهم لي زاسيد اميني اسيد اولا لي زاسيد اميني دي اسيد. علاش سميتهم لي زاسيد اميني اسيد اولا اسيد اميني دي اسيد؟ حيت غنلقاو فيهم دو فونكسيون ديال لاسيد كاربوكسيليك. دونك حنا هنايا غنشوفوا لاسيد اميني اسيد وغنشوفوا لاميد ديالو. هنا اشنو عندنا؟ دونك هنا عندنا لاسيد اسبارتيك، هذا هو لو دوزيام كلاس اللي الفوق هو لي زاسيد اميني نوتر، الدوزيام كلاس هو لي زاسيد اميني اسيد اللي هما هاد 4 هادو، و troisième classe هو l'acide aminé basique. donc les acides aminés acides عندنا l'acide aspartique، هذا هو الراديكال ديالو كيف ما كتشوفوا فيه une autre fonction ديال l'acide carboxylique COH. l'amide ديالو هو هذا l'acide glutamique. donc l'acide aspartique الراديكال ديالو هو CH2COOH فيه fonction acide carboxylique. هذاك الشيء علاش سميتهم acide aminé اسيد. و ASP هي لابريفياسيون ديال السميه ديالو ديال لاسيد اسبارتيك. وحنا هنايا عندنا اسيد غلوتاميك. في لاسيد غلوتاميك حتى هو في الراديكال ديالو غادي نلقاو اون اوتر فونكسيون ديال لاسيد كاربوكسيليك COH. دونك هذا هو الراديكال. و GLU هي لابريفياسيون ديال الاسيد غلوتاميك. ولتحت اشنو عندنا؟ هنا عندنا لاسباراجين هو لاميد ديال لاسيد اسبارتيك. هو لاميد ديال لاسيد اسبارتيك، هذا هو الراديكال ديالو وهذه هي لابريفياسيون ديالو. و غلوتامين
هو لاميد ديال الاسيد جلوتاميك. هذا هو الراديكال ديالو، هذه هي سميتو، وهذه هي لابغيفياسيون ديالو. ندوزو لاخر كلاس هما لي زاسيد اميني بازيك. دونك لي زاسيد اميني بازيك عندنا ثلاثه، عندنا الارجينين، عندنا ليزين، عندنا ليستيدين. ارجينين، ليزين، ليستيدين. علاش سميتهم اسيد اميني بازيك؟ حيت في الراديكال ديالهم غادي نلقاو باز، اسيد اميني بازيك في الراديكال غادي نلقاو باز. دونك ها هو عندنا الارجينين، الراديكال ديالو هو هذا كامل الراديكال ديالو، وهذه لابغيفياسيون ديالو. ليزين هو هذا الراديكال، ها هي لا باز هنا، ها هي لا باز ولا باز هنايا. دونك الارجينين هذا هو الراديكال ديالو كامل، هذه هي لابغيفياسيون ديالو ARG. ليزين هذه هي لابغيفياسيون ديالو، هذا هو الراديكال ديالو كامل. وهنا ليستيدين هذه هي لابغيفياسيون ديالو، هذا هو الراديكال ديالو كامل. دونك حنايا هنا شحال شفنا من اسيد اميني؟ شفنا 20 اسيد اميني، وهما لي 20 اسيد اميني اللي غادي نتقراو عليهم. حيت كنت درت واحد لا فيديو قبل قلت لكم باللي كاينين 300 اسيد اميني، ولكن حنا غادي نقراو غير على 20 منهم هما اللي كنقراو عليهم. هما هادو اللي دوزنا دابا. كاينين فيهم 3 كلاس. لي زاسيد اميني نوتر فيهم 5 سو كلاس، وعندنا لي زاسيد اميني اسيد هما هادو، هما لاسيد اسبارتيك، لاسيد غلوتاميك اي لور اميد لاسباراجين والغلوتامين. وعندنا الثروازيام كلاس هي كلاس دي زاسيد اميني بازيك اللي فيها ثلاثه، فيها الارجينين، ليزين، هيسيدين. دونك اللي جمعتوهم كاملين غتلقاو باللي عندنا 20 اسيد اميني اللي قرينا عليهم في هاد لا فيديو هادي. دونك نكملوا حنايا هنا. قال لك لي زاسيد اميني اسونسييل. دونك عندنا في بارمي هاد لي زاسيد اميني كاينين 8 منهم اللي كيكونوا اسونسييل عندنا حنايا، خاصهم يكونوا عندنا حنايا. هما ميثيونين، انا كتبت لكم غير لي زابغيفياسيون ديالهم باش ما نبقاش نطول عليكم في الكتابه بزاف. دونك ميثيونين، لوسين، فالين، ليزين، ايزولوسين، فينيل الانين، تريبتوفان و تريونين. هادو هما لي 8 acides aminés essentiels. Avec lysine et thréonine sont absolument essentiels. Donc lysine, thréonine absolument essentiels. الاخرين كيكونوا تابعينهم حتى هما essentiels ولكن ماشي بحال lysine و thréonine. Donc 8 acides aminés essentiels. Méthionine, leucine, valine, lysine, isoleucine, phénylalanine, tryptophane et thréonine. Avec deux sont absolument essentiels, هما lysine et thréonine. وعندنا deux acides aminés اللي كيكونوا essentiels في période ديال la grossesse اولا ديال la croissance. عندنا l'arginine وعندنا ليستيدين، surtout عند les nourrissons. عند les nourrissons خاصهم حتى هما هاد الجوج. دونك عندنا في la grossesse عندنا l'arginine و ليستيدين، وفي chez les nourrissons اولا في la croissance ديال الدراري الصغار عندنا l'arginine و ليستيدين. Donc 8 acides aminés sont essentiels عند كاع الناس. La méthionine, leucine, valine, lysine, isoleucine, phénylalanine, tryptophane et la thréonine. Avec deux sont absolument essentiels, اللي هما lysine ou thréonine. Chez la femme زعما chez la femme pardon. في la grossesse ou في la croissance ou chez les nourrissons. عندنا l'arginine et l'histidine. Donc on continue. هنا في الكمالة ديال لا فيديو غنشوفوا لي بروبريتي فيزيكو شيميك. دونك عندنا 5. عندنا لا solubilité، عندنا لا stéréochimie، عندنا لو pouvoir rotatoire، propriété ionique et propriété spectrale اللي فيها l'absorption ديال لا lumière. دونك قلنا 5. غادي نبداو بلا solubilité. La solubilité كاع les acides aminés sont solubles dans l'eau. Donc solubilité يعني قابلين للذوبان في الماء. دونك كاع les acides aminés sont solubles dans l'eau. كاع les acides aminés هادو اللي قرينا sont solubles dans l'eau. Donc les plus solubles sont les plus petits. Donc قد ما كان هذاك لاسيد اميني صغير قد ما كانت لا solubilité ديالو طالعه. Donc les plus solubles sont les plus petits. Exemple ديال l'acide aminé اللي هو le plus soluble
هو الجليسين، حيت قلت لكم في البدايه ديال لا فيديو بلي الجليسين هو لو بلو بوتي ديال لي زاسيد اميني، يعني هو لو بلو soluble dans l'eau ou ceux qui portent des radicaux moulables NH2 COH ou OH. دونك سوا غادي يكون هو اصغر اسيد اميني باش غيكون هو لو بلو soluble dans l'eau، اولا غادي يكونوا فيه NH2 في الراديكال ديالو غتلقى NH2 COH اولا OH. اكزامبل ديال لي زاسيد اميني اللي فيهم NH2 COH اولا OH شكون هما اللي فيهم NH2 في الراديكال؟ هما لي زاسيد اميني بازيك، اللي عندهم COH في الراديكال هما لي زاسيد اميني اسيد، واللي عندهم OH في الراديكال هو لاسيد اميني hydroxylé. exemple ديال لي زاسيد اميني hydroxylé هما سيرين. دونك كاع لي زاسيد اميني سون solubles dans l'eau. les acides aminés اللي عندهم la solubilité طالعه dans l'eau هما les plus petits acides aminés. exemple glycine. اولا يكون عندهم في الراديكال ديالهم هذيك الار اولا كنسميوها شين لاترال، يكونوا عندنا ثلاثه الحوايج، سوا NH2 dans ce cas كنهضروا على les acides aminés basiques، COH يعني les acides aminés acides اولا OH les acides aminés hydroxylés. اكزامبل ديال اسيد اميني هيدروكسيلي اللي كتكون عنده واحد لا سولوبيليتي طالعه في الماء هو سيرين. دونك les acides aminés à longue chaîne carbonée sont peu solubles dans l'eau. les acides aminés اللي كتكون عندهم une grande chaîne او la longue chaîne carbonée كيكونوا peu solubles dans l'eau. دونك هنا شنو غنفهموا؟ بلوس لو نومبر د كربون كيطلع لينا في واحد لاسيد اميني في واحد الراديكال ديال لاسيد اميني، بلوس لا سولوبيليتي ديالو va diminuer. دونك الا طلع لينا لو نومبر د كربون في واحد لاسيد اميني كتهبط معاه لا سولوبيليتي. دابا نراجعوا من الاول. عندنا les acides aminés sont solubles dans l'eau ياك. les plus solubles هما les plus petits. exemple glycine. اولا غيكونوا سوا صغار سوا غيكون الراديكال ديالهم غنلقاو فيه 3 فونكسيون. NH2 هما les acides aminés basiques، COH les acides aminés acides اولا OH اللي هما les acides aminés hydroxylés. هنا شنو نقدروا نفهموا؟ باللي les acides aminés à longue chaîne carbonée sont peu solubles dans l'eau. لا سولوبيليتي ديالهم في الماء كتكون ضعيفه بزاف. يعني شنو خصنا نقولوا؟ كل ما كان لو نومبر د كربون طالع لينا في واحد لاسيد اميني كل ما لا سولوبيليتي ديالو كانت هابطه va diminuer. ثاني بروبريتي هي لا ستيريوشيمي. دونك في لا ستيريوشيمي قال لك les acides aminés comprenant tous un ou deux carbones asymétriques. dans ce cas غنسميوها molécule chirale sauf glycine le glycine. دونك les acides aminés كلهم هاد لي 20 acides aminés كلهم اللي قرينا غنلقاو فيهم soit 1 soit 2 carbone asymétrique. نعاود نقولها مره اخرى، واحد الكربون asymétrique les composés ou les substituants des 4 liaisons ديال هذاك الكربون غيكونوا différents. carbone asymétrique les substituants des 4 liaisons sont différents. dans ce cas واحد la molécule اللي غنلقاو فيها soit 1 soit 2 carbone asymétrique غنسميوها molécule chirale، وهذاك الكربون asymétrique غنسميوه centre de chiralité. Donc, une molécule qui contient au moins un carbone asymétrique est nommée molécule chirale. Et le carbone, غادي نسميوه centre de chiralité. مزيان. وفي هاد لي 20 اسيد اميني لاسيد اميني الوحيد اللي ما غاديش لا موليكول ديالو ما غنقولوش عليها كيغال هو غليسين، حيت ما عندوش كربون اسيمتريك. هنا قال لك دو ستيريو ايزومير دو كونفيغوراسيون ديفيرونت، لو دي اسيد اميني اي لو ال اسيد اميني. دونك غنلقاو دو ستيريو ايزومير. الناس اللي قاريين شيمي اورغانيك راه عارفين شنو كنعنيو بستيريو ايزومير de configuration différente. غنلقاو le D acide aminé et le L acide aminé. هاد D acide aminé و L acide aminé كنسميوهم énantiomères. شنو كتعني énantiomère؟ يعني non superposable. الا شدينا le L acide aminé و درناه devant واحد الميغوار
في المغوار غادي نشوفوا لو دي acide aminé. Donc non superposable يعني l'un l'image de l'autre par un miroir. هادشي اللي شرحت لكم دابا. الا شديتو دي اسيد اميني وفرقتو ودرتو واحد الميغوار غادي نشوفو في الجهه الاخرى لو ال اسيد اميني. دونك دي اسيد اميني et ال اسيد اميني sont des énantiomères. يعني énantiomère كتعني non superposable. Non superposable كتعني l'un l'image de l'autre par un miroir. واحد منهم الصورة ديال الاخر par un miroir. Donc notation D et L. Notation D et L امتى كنقولوا راه عندنا دي اسيد اميني وامتى كنقولوا راه عندنا ال اسيد اميني. شنو كنشوفوا الكربون الفا. au niveau de الكربون الفا عندنا واحد لا باز NH2. الا كانت هذيك NH2 هذيك لا باز كاينه l'amine primaire NH2 الا كان l'amine primaire NH2 كان à droite du carbone asymétrique. هذيك الساعه كنسميوه دي اسيد اميني الا كان à droite. والا كان عندنا NH2 à gauche ديال الكربون asymétrique كنسميوه ال اسيد اميني. دونك هذا كربون 1 هذا الكربون 2. الكربون 2 هو الكربون الفا هو الكربون اسيمتريك عند كاع لي زاسيد اميني sauf الجليسين. دونك هذا الكربون 2 او الكربون الفا الا كان لامين بريمير ا دروات ديال هذا الكربون هذا دونك راه عندنا دي اسيد اميني. والا كان ا غوش بحال هنايا ا غوش راه لو ال اسيد اميني. Donc, généralement, les acides aminés présents dans les protéines naturelles appartiennent à la série L. Donc, généralement, les acides aminés les كنلقاو les protéines naturelles كيكونوا كينتسميو لينا la série L. يعني les L acides aminés يعني les acides aminés اللي عندهم الجروب ديال l'amine primaire ديال الكربون alpha à droite de ce carbone. À droite ديال pardon. À gauche. à gauche du carbone alpha. هنا شنو عندنا دونك هنا شنا لا solubilité شنا لا stéréochimie. دابا غنشوفوا le pouvoir rotatoire. Donc le pouvoir rotatoire, les énantiomères possèdent une activité optique, c'est la propriété de dévier la lumière polarisée. Donc هذا le pouvoir rotatoire فاش les énantiomères هما هادو هما اللي شنا هنايا هما دي اسيد اميني et L acide aminé. Donc les énantiomères possèdent une activité optique, c'est la propriété de dévier la lumière polarisée. Donc فاش كنشدو واحد لو فيسو لومينو وكنشدو واحد لاسيد اميني كن اتاكيوه بهذاك لو فيسو لومينو هذاك لاسيد اميني غادي ديفيي لينا لا لوميير. الا dévier la lumière le sens des aiguilles d'une montre donc هنا راه dévier la lumière le sens positif. Dans ce cas غنسميوه molécule dextrogir. إلا l'acide aminé dévier la lumière vers les aiguilles d'une montre le sens des aiguilles d'une montre يعني le sens positif غادي نسميو la molécule dextrogir. Ou il a dévié la lumière vers le sens contraire ou le sens inverse des aiguilles d'une montre غادي نقولوا عليه lévogir حيت dévier la lumière في le sens négatif. Donc هادشي اللي كاتبين هنايا. Si la rotation s'effectue dans le sens des aiguilles d'une montre on dit que la molécule est dextrogir positif. درت لكم entre parenthèses positif. يعني هذاك لاسيد اميني غادي ديفي لينا لا لوميير في لو سونس ديال لي زيغوي ديال المونطر ديال عقارب الساعه يعني في لو سونس بوزيتيف. في هذه الحاله غنسميو هذاك لاسيد اميني ديكستروجير. ولكن الا ديفي لينا لا لوميير في لو سونس انفيرس دي زيغوي ديال المونطر في عكس عقارب الساعه هنا غادي يكون عندنا لو سونس نيجاتيف يعني لا موليكول كنسميوها ليفوجير. دونك هنا شفنا ثلاثه ديال البروبريتي لا solubilité لا stéréochimie et le pouvoir rotatoire. Donc غادي يبقاو لينا لي بروبريتي ايونيك
et les propriétés spectrales غادي نديرهم لكم في une autre vidéo حيت غادي تفالي التليفون دابا. دونك غادي نديرهم لكم في لا فيديو الجايه ان شاء الله. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا كانت باقا عندكم خليوها ليا في لي كومونتير وانا غادي نشرحها لكم ابري.